تقاسم، صحة، معرفة، توعية. السلام عليكم. اليوم راح نتكلم عن مرض من أمراض الجهاز العصبي الشائعة، وهذا المرض هو الشقيقة أو ما يعرف بالصداع النصفي. ممكن يتساءل بعضكم عن إيش هو مرض الشقيقة؟ الشقيقة حالة صحية شائعة تبدأ عادة في سن مبكر وتسبب نوبات من الصداع الشديد مع الإحساس بالنبض في الرأس، ومصحوب بالغثيان والقيء والحساسية المفرطة للضوء والصوت، مع عدم قدرة الشخص على مواصلة الواجبات والأنشطة اليومية، وعادة ما يكون في جانب واحد، وممكن أن تسبب نوبات الصداع النصفي ألماً كبيراً لساعات أو أيام. الشقيقة لها أنواع، وهي الصداع النصفي مع تنبيه، أو ما يسمى الصداع البؤري أو الكلاسيكي، يكون في علامات تحذير محددة قبل ما يبدأ، مثل رؤية الأضواء الغامضة. الصداع النصفي بدون تنبيه، اللي هو الصداع النصفي الشائع، يحدث بدون علامات تحذير محددة ويدوم لفترة أطول ويؤثر في الأنشطة اليومية. تنبيه الصداع النصفي بدون صداع، أو ما يعرف الصداع النصفي الصامت. في هذه الحالة الشخص يعاني من تنبيه أو أعراض ولكن بدون الصداع. ممكن بعضكم يتساءل عن إيش هو سبب الصداع النصفي؟ على الرغم من أن أسبابه غير معروفة، إلا أنه ممكن يكون نتيجة نشاط غير طبيعي يؤثر بشكل مؤقت في الإشارات العصبية والكيميائية والأوعية الدموية في الدماغ. وننتقل الآن إلى أعراض الشقيقة. صداع شديد على أحد جانبي الرأس مع الإحساس بالنبض ويزداد سوءا عند الحركة، ونبض حول العينين وفي الرأس، وغثيان أو قيء، والحساسية للضوء والصوت، وضعف في التركيز، وعادة ما تستمر هذه الأعراض بين 4 ساعات و3 أيام. وعندنا أعراض التنبيه أو التحذير المؤقت، اللي هي مشاكل بصرية مثل رؤية الأضواء الساطعة أو البقع العمياء، التنميل أو الإحساس بالوخز في اليدين، الشعور بالدوار أو عدم التوازن، صعوبة في التحدث، وفقدان الوعي. وتتطور هذه الأعراض عادة على مدار 5 دقائق تقريبا، وتستمر لمدة تصل إلى ساعة. كما قد يعاني البعض أعراض التنبيه مع صداع خفيف أو بدون صداع. والآن رح نتعرف على محفزات الشقيقة. التغيرات الهرمونية في النساء، خصوصا عند انخفاض هرمون الإستروجين، وكذلك قبل وأثناء الدورة الشهرية، والحمل أو انقطاع الطمث. وبعض الأدوية مثل موسعات الأوعية الدموية أو الأدوية الهرمونية مثل موانع الحمل. وبعض الأطعمة مثل المالحة والمصنعة، وكذلك بعض أنواع الأجبان واللحوم، والصيام. والمشروبات عالية الكافيين أو الانقطاع عن الكافيين لمن اعتاد تناوله باستمرار. والضغوط العصبية والإجهاد. والمحفزات الحسية مثل الأضواء الساطعة، ضوء الشمس، الأصوات العالية، أو الروائح القوية. واضطرابات في النوم، والمجهود البدني القوي، وتغير في الطقس أو الضغط الجوي. والآن رح نعرف كيف نعالج الشقيقة. تتوفر العديد من العلاجات الفعالة للحد من الأعراض ومنع حدوث نوبات صداع إضافية، والتي تشمل أدوية إما لتخفيف الأعراض أثناء النوبة أو حتى لإجهاضها تماما، أو أدوية وقائية تؤخذ بانتظام، وقد يستخدم المريض كلا النوعين. والراحة مع إبقاء العينين مغلقتين في غرفة هادئة مظلمة، والخلود إلى النوم. ووضع قطعة قماش باردة أو ثلج على الجبين أو خلف الرقبة، والبعد عن محفزات الشقيقة. ممكن يتساءل بعض الأشخاص عن إمكانية الوقاية من الشقيقة. لا توجد طريقة للوقاية من الإصابة به، لكن ممكن تفيد بعض الاستراتيجيات في تقليل عدد نوبات الشقيقة وشدتها، واللي تشمل الحرص على تناول الطعام بانتظام وعدم تخطي أوقات الوجبات، أخذ قسط كافي من الراحة بشكل منتظم مع تجنب السهر، ممارسة النشاط البدني بانتظام. وضعت وزارة الصحة السعودية بعض الإرشادات للمصابين بالشقيقة، وهي عدم تناول الكثير من مسكنات الألم، المحافظة على نمط حياة صحي، التقليل من تناول الكافيين، الحد من الإجهاد والتعامل معه، الحرص على أخذ قسط كافٍ من الراحة،
ممارسة النشاط البدني بانتظام، الابتعاد عن محفزات الصداع، الحرص على جعل بيئة النوم مريحة وذلك بإبعاد الأجهزة حول السرير. وبكذا وصلنا للنهاية. أتمنى تحطوا لايك إذا استفدتم من المعلومات وتشاركوها مع الأشخاص اللي تعرفوهم، تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان تستفيدوا أكثر، ولا تنسوا تتابعوا حسابات تقاسم في مواقع التواصل الاجتماعي.